يا حياكم الله، مقطع جديد من المحمية. هنا اول ما نبدي هنا بالدجاج، عندي هاي هنا هاي ديجين وهاي دجاجة، وعندنا هنا هاي الدجاجة وياها الفراخ مالتها عازلة بواحد. ويغاد راح اجيب دجاجات هنا، خلينا ويا هاي الديوشة، وبعد راح ارتب المكان. هسه المكان نفس ما تشوفون وسخ. هاي الصفحة الثانية مال طيور الزينة، عندنا فناجس، حمام، وطيور حب، والكوكتيل هسه ضفناها جدد، كان قديمات بس تركتهن. الصفحة الثانية مال طيور الزينة، هاي عندنا هنا الحمام غواعب عندي، العفو الشوامل، وهنا هاي الصفحة مال طيور الحب، هاي الخانة، وهنا كوكتيلات. طبعا هاي الخانات كل خانة ارتفاع متر ونص او متر مربع. هاي ثلاث خانات ما مبينات بالتصوير، في الكاميرا قريبة. عندنا هاي هنا الحمام الملكي، بس هسه عزلتهن لان كانت هاي الخانة وجبت كوكتيلات فعزلتهن، من لما نسويهن خانة جديدة. عندنا هاي المحمية بس شوي صايرة شلون الهوسة. هذا الثوري الاخضر راح اشيله واصبغها نفس مالت الدجاج ازرق فاتح. والحمد لله فضل الله عندنا انتاج هنا فناجس وطيور الحب، عندي انتاج مالهن، وان شاء الله مع القريب نشوف الانتاج مالت الكوكتيلات. الله بالايام الجايه راح تشوفون ترتيبات هنا الدجاج انواع، ان شاء الله راح نجيب جدد. هاي صار عندي ثلاث بيبان، هنا باب وهذا الثاني وهذا الثالث، فراح نقسمهن هيش بالطول شلون هسه مالت الدجاج بس يعني مرتبه، ونجيب انواع دجاج هنا مثل العرب، هنا كويتي، هنا دندراوي، شيء احتمال اجيب بعد ما اعرف. وعندنا هنا هاي الخانه مالت الحاضنه مسويها هيجي بس هيك مغلفه بس بكرتون، منا لما اجيب فيبرات واغلف هاي الكرتون واسوي حاضنه للافراخ مال الدجاج. عندنا هسه فراخ مال الدجاج اثنين.